السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا اليوم إن شاء الله في درس جديد. بالنسبة للدرس ديال اليوم فغادي يكون درس مادة اللغة العربية اللي هو الدرس ديال البدل. ما تنسوش تشاركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش توصلوا إن شاء الله بكل ما هو جديد. بالنسبة للدرس ديال اليوم فهو أيضا مهم. كيف ما كتعرفوا كنحط الدروس اللي كيجيو في الامتحان فقط. أولا غادي نبداو في بمثال عفوا. هنا عندنا المثال الأول: الخليفة معروف بعدله. كيف ما كتشوفوا هنايا هذه الجملة هذه فهي جملة عادية ولكن فيها غموض. ملي كنقول الخليفة معروف بعدله، شكون هو هذا الخليفة؟ يعني ما محددينش لينا في الجملة شكون هو هذا الخليفة. واش عمر، واش أبو بكر، واش علي بن أبي طالب؟ يعني شكون هو بالضبط؟ يعني كاين غموض. بالنسبة عندنا هنايا البدل، يأتي البدل لمعرفة المقصود من الاسم الذي قبله. يعني هذا هو الدور ديال البدل، يعني كيجي في الجملة باش نعرفوا المقصود من الاسم اللي قبل منه. هذا هو الدور ديال البدل. فهذه الجملة هذه ما فيهاش بدل لأنه الجملة غامضة، ما جاش فيها بدل باش نعرفوا المقصود من شكون هو الخليفة. كيف ما كنلاحظوا في الجملة الثانية عندنا الخليفة عمر معروف بعدله، يعني هنا جاء عندنا بدل في الجملة باش يبين لنا شنو المقصود من هذا الخليفة هذه. يعني ما بقاش عندي غموض في الجملة، الخليفة هو المبدل منه وعمر هو البدل. هنا بالنسبة للمثال الثاني: النبي محمد مرسل من ربه. مثلا إلى جيت هنا في هذه الجملة هذه وقلت النبي مرسل من ربه، بحال حيدت هذه محمد عليه الصلاة والسلام، يعني ما عندناش هنا محمد في الجملة، فالجملة فيها غموض. يعني البدل من اللي كيجي كيحيد لنا داك الغموض من الجملة وكنوليو نعرفوا شنو المقصود من هذاك الاسم اللي قبل منه اللي هو المبدل منه. يعني هنا إلا قلت النبي مرسل من ربه ما غنعرفش شكون، واش النبي يوسف، واش يعني أي نبي مرسل من ربه يقدر يكون الاسم ديالو هنايا. يعني الا ما كانش محدد، ملي كنقولوا النبي فلان يعني كنذكروا الاسم، فهذاك الاسم هو البدل وهنا النبي هو المبدل منه. غادي نشوف مثال اخر: حضر اخوك حسن. هنا حضر اخوك، الا قلت اخوك وسكت فما يمكنش ليا انني نعرف شكون اخوك. يعني بعض المرات عندي انسان مثلا واحد الشخص عنده 3 الاخوه او لا 4، مثلا محمد ايوب وحسن، غنقول له حضر اخوك، ما غيعرفش هو شكون فيهم. يعني هنا كاين غموض. يعني كيف ما كتشوفوا هنا البدل كيجي لينا في الجمله باش نعرفوا المقصود من الاسم الذي قبله. يعني هنا حضر اخوك حسن، حسن هو البدل، اخوك هو المبدل منه. هنا غادي نمروا الانواع ديال البدل. بالنسبه للانواع ديال البدل كاينين 3 انواع. اول نوع غادي نبداو به هو البدل المطابق، اولا كيتسمى بدل كل من كل. علاش كيتسمى البدل كل من كل؟ وحنا كنشوفوا في الامثله وحنا كنعرفوا شنو كيعني لنا هذا البدل كل من كل. بالنسبه لهذا البدل المطابق هذا، اول قاعده عندي: اي اسم بعد اللقب او الوظيفه يعرف بدل. يعني فين ما كيكون عندي لقب او لا وظيفه، وظيفه هي مهنه، فين ما كيكون عندي لقب او وظيفه وكيجي اسم من موراهم، هذاك الاسم اوتوماتيكمون كيتعرب لينا بدل. شنو الفرق ما بين الاسم واللقب؟ حنا غادي نشوفوا هذه الجمله باش تفرقوا بيناتهم، لانه كاينين بعض الناس اللي ما يفرقوش ما بين شنو هو اسم او لقب. هنا عندي الصديق ابو بكر اول الخلفاء. هنا الصديق هو اللقب، ابو بكر هو اسم يعني ابو بكر، ايوب، علي، اي زعما ايا كان هذا الاسم فهو جاء هنايا بعد هذا اللقب هذا اللي هو الصديق. يعني هنا الصديق ابو بكر اول الخلفاء. كيف ما كنشوفوا هنايا فتحقق لنا الشرط ديال ان الاسم هنايا جاء من بعد اللقب اللي هو الصديق، اذا اوتوماتيكمون هذا ابو هنايا هي البدل المطابق. علاش ما خديناش ابو بكر كامله؟ لانه ابو من الاسماء الخمسه وجاتنا بكر من مورا الاسماء الخمسه، يعني كنقولوا
مضاف إليه كيتعرب مضاف إليه لأنها جاءت بعد الأسماء الخمسة. كنتمنى الشرح يكون واضح. غادي نشوف هنا مثال آخر باش نشوفوا هذا الوظيفة. بالنسبة لي هنايا عندي المهندس أحمد مخلص. هنايا المهندس، مهندس راه هنا يعني وظيفة، جا من بعد منها أحمد اللي هو اسم، يعني هنا اسم جانا بعد الوظيفة كيتعرب لينا بدل مطابق. هذه قاعدة ثابتة، أي اسم يأتي بعد اللقب أو الوظيفة يعرب الاسم بعده بدل. بدل الكل من الكل، يعني البدل هو المبدل منه والمبدل منه هو البدل. يعني هذا البدل المطابق أو بدل الكل من كل، يعني اللقب هو الاسم والاسم هو اللقب، يعني كيكون نفسه. البدل هو المبدل منه والمبدل منه هو البدل. هذا هو البدل المطابق. هنا عند حذف البدل أو المبدل منه فإن المعنى يبقى ثابت، يعني ما كيتغيرش لنا المعنى، يعني المعنى ديال الجملة كيبقى صحيح، كيبقى ثابت. بالنسبة لي هنا الاسم المعرف بال بعد اسم إشارة. أسماء الإشارة خديت منهم هنايا هذا وتلك. هذا اسم معرف بال. المكان هنا السيارة، الاسم المعرف بال بعد اسم الإشارة بدل. إذن هنا هذا اسم إشارة، المكان اسم معرف بال، إذن هذا بدل. السيارة بدل لأنه اسم معرف بال وجانا بعد اسم إشارة، إذن بدل، يعرب بدل. وحنا مواصلين في الأمثلة وحنا كنفهموا أكثر. هنايا هذه قاعدة مهمة، إذا جاء اللقب بعد الاسم نعرب اللقب نعتا. يعني اللقب أو الوظيفة إلى جو من مورا الاسم، يعني ما عنديش في الجملة المهندس أحمد مخلص كيف ما شفنا في الأمثلة قبيلة. هنا سبقنا الاسم هو الأول، يعني عندي أحمد المهندس المخلص، يعني هنايا الوظيفة أو اللقب جات من بعد الاسم، يعني هنايا كيتغير الحالة ديال الجملة. يعني هنايا المهندس غتعرب لينا نعت ماشي بدل. ندوزو للنوع الثاني اللي هو بدل بعض من الكل. البدل يكون جزء من المبدل منه مادي حقيقي. هنا بدل بعض من الكل كيكون عندنا البدل والمبدل منه بجوج بهم أجزاء من بعضياتهم. يعني إلا شدينا مثلا البدل والمبدل منه جمعناهم بجوج فغيعطيونا 100% من الشيء، يعني واحد كيكمل الآخر. هذا باش نعرفوه. وكيكون جزء حقيقي مادي، يعني ماشي شي حاجة اللي معنوية، شي حاجة مادية، شي حاجة ملموسة. غادي نشوفوا أمثلة باش نفهموا. قرأت الكتاب نصفه. هنا إلا شفت هنايا المبدل منه هو الكتابة، البدل نصفه. الكتاب والنصف ديال الكتاب، يعني هنا إلا جمعت هادو بجوج غيعطونا 100% من الشيء. هذا كيتسمى بدل بعض من كل. عالجت المريض رأسه، أو لا عالجت المريض رجله، أو لا عالجت عفوا المريض مثلا أي جزء من الجسم. يعني المبدل منه البدل كيمثلوا لينا 100% من الشيء، يعني بعض من الكل، يعني البدل جزء من المبدل منه. قطعنا الأشجار أغصانها، يعني الأشجار والأغصان بجوج كيمثلوا لنا 100% من الشيء اللي هو الأشجار. يعني هنا هذا جزء من هذا، يعني بدل بعض من الكل. وكنأكد جزء مادي يعني حقيقي، شيء ملموس، هذا هو بدل البعض من الكل. كيف ما كتشوفوا هنا البدل زائد المبدل منه 100% من الشيء، ضروري يكون مادي يعني حقيقي ملموس. الشيء وجزء من الشيء، يعني كتكون عندنا الحاجة وجزء من ديك الحاجة. مكملان لبعضهما، يعني مثلا المريضة رأسه مكمل له، الكتاب نصفه مكمل له. هنا لمعرفة البدل بسهولة نحذف المبدل منه إذا لم يتغير المعنى، إذا هذا بدل. هادو قواعد يعني لازم أننا نركزوا عليهم. بالنسبة لهذه القاعدة هذه 3 ديال الكلمات لا يمكن أن تكون بدل، هذه كنركز عليها. هاد 3 الكلمات هادو ما يمكنش يكونوا لينا بدل. نفس، كل، وجميع. نفس، كل، وجميع. كنكرر المرة الثالثة، نفس، كل، وجميع. هاد 3 الكلمات هادو ما يمكنش يكونوا لنا بدل. الاتصال ديالهم بضمير يسمى توكيد وليس بدل. ملي غادي نوصلوا للدرس ديال التوكيد ان شاء الله غادي نشوفوهم وغتعرفوا علاش كيتعربوا توكيد.
يعني هاد ثلاثه الكلمات هادو الا اتصلوا بضمير كيوليو توكيد، ماشي عفوا بدل. هنا غندوزو لاخر نوع اللي هو بدل الاشتمال. بالنسبه لبدل الاشتمال فالبدل جزء من المبدل منه لكنه ليس حقيقيا. هذا هو الفرق. علاش قبيله كنت كنركز على ان البدل هذا النوع الثاني اللي شفنا ديال البعض من كل تيكون جزء مادي حقيقي، بدل الاشتمال جزء ليس حقيقيا، يعني جزء معنوي، شي حاجه غير ملموسه. مثلا هنا غنشوفوا امثله. الامثله دائما هما اللي كيخليونا نعرفوا ونفهموا مزيان. اعجبتني الورده رائحتها، يعني الرائحه ديال الورده شي حاجه معنويه، شي حاجه غير ملموسه. سمعت الشاعر انشاده، يعني شي حاجه ملموسه. هنا غالبا بدل الاشتمال يكون معنوي لا يلتمس نهائيا. مثلا الحنان شي حاجه حسيه، رائحه انشاد يعني اي حاجه معنويه. هنايا كمعلومه اخيره، بدل البعض من كل والاشتمال لابد ان يكون به ضمير عائد على المبدل منه. ضروري كيكون يتصلوا بضمير. البعض من الكل وبدل الاشتمال ضروري كيكون عندنا ضمير، يعني في هذا عائد على المبدل منه. وكيف ما قلنا ثلاثه الكلمات هادو الى اتصلوا بضمير فكيوليو لنا توكيد. كنتمنى انه الشرح يكون واضح، كنتمنى ان القواعد يكونوا واضحين، والى اللقاء ان شاء الله الى فيديو مقبل، والله ولي التوفيق.